أخي في سوريا الدماء تنزف منذ عهد حافظ الأسد وليست من الآن. أنا كنت أقرأ للشيخ بن باز رحمه الله تعالى رسالة أرسلها إلى إلى رئيس سوريا تلك الأيام، ينصحه فيها في عدم قتل الناس في حماة ويستنكر عليه ذلك. وها هو الولد اليوم بشار يفعل ما كان يفعله أبوه، وهذا بلا شك أنه منكر عظيم وأنه ظلم كبير. وأمر النبي عليه الصلاة والسلام بنصرة الناس بقدر المستطاع، والله تعالى أيضا أمر المؤمنين أن يتناصروا والله غالب على أمره. ويحزننا والله بل يبكينا والله لو كنا نستطيع أن نصل بأجسادنا إلى إخواننا هناك لفعلنا ذلك دفاعا عنهم. اليوم الجمعة، اليوم صلى معي اليوم أخ قال يا شيخ أنا جئت من سوريا قبل 3 أيام، وأقسم بالله وقال يا شيخ أنا اسمي كذا وصورني الآن. قلت ما يحتاج أصورك، إيش الخبر؟ قال يا شيخ أنا من إحدى المواقع هناك، وأقسم بالله يا شيخ أنه أمام عيني أن الجيش يأتي إلى الجرحى ويطع عليهم يطع على الوجه وعلى البطن يرفسه رفسا ويقول بدك حرية بدك حرية حتى يموت وهو في مكانه رفسا، يقسم بالله العظيم. ثم بكى بين يدي وهو رجل قد امتلأت لحيته شيبا. فأنا أقول هذا الظلم الذي يقع اليوم من بشار، من تقتيل الناس وتوهينهم، وكأني أراه والله أنه يسقط اليوم أو غدا، وبإذن الله تعالى إنه زائل. هذا الظلم اللي الآن من أكثر من 30 أو 40 سنة على إخواننا، نسأل الله تعالى أولا أن يتقبل من مات منهم وأن يجعلهم الله تعالى شهداء. والأمر الثاني أنا أحثهم حقيقة على وحدة الكلمة وعلى أن يحتسبوا هذا بإذن الله تعالى جهاد في سبيل الله تعالى. وأنصح أيضا رسالة من هؤلاء الجنود إلى أنه لن ينفع يوم القيامة بشار ولا راتب ولا مدرعة، سيسألك الله تعالى وحدك، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. لا يجوز أن يقتل أحد ولا أن ترمى رصاصة عليهم. هؤلاء يا أخي دعواهم سلمية، ما واحد منهم كان معه حتى سكين ولا معه قلم يدافع به عن نفسه، تأتي وترميه بالرصاص لأن الله جعلك أقوى منه. خاصة أن هناك يعني من طائفة بشار من دولة مجاورة من بعثوا إليه من ينصره. أنا حدثني أحدهم من درعا في الهاتف قبل أسبوع تقريبا، يقسم لي وهو من وجهاء درعا وأخبرني باسمه أيضا، قال يا شيخ عندنا 300 قناص إيراني في المساكن المرتفعة في درعا، يقنصون الناس يصيدونهم صيدا كما تصيد ربما الحشرات. وهذا بلا شك يا أخي أنه ظلم عظيم. لذلك نسأل الله تعالى أن ينصرهم أولا، وأدعو أيضا الإعلام إلى أن يتبنى قضيتهم. أدعو حكام المسلمين من كان يستطيع أن يدافع، من كان يستطيع أن يتكلم، أن ينصر، أن يبذل أي شيء فهو مطالب بذلك. يبقى يا أخي بشار هذا كان يجتمع معهم في مؤتمرات قمة عربية وجامعة دول عربية ومدري إيش، يعني لما بدأ يقتل شعبه سكتتم أنتم؟ والله إن كل ساكت عن الحق إنه محاسب عن هذا أبدا، محاسب عن هذا أمام الله سبحانه وتعالى. ونسأل الله أن ينصرهم وأن يتقبل شهدائهم. لفت الأنظار تراجع مفتي درعا، يعني درعا كان ضد بشار ويتكلم به، ثم بعد ذلك في هذا الأسبوع تراجع وانضم بالخطاب إلى بشار الأسد. والله أنا لم أطلع على كلام مفتي درعا، لكن اطلعت على كلام مفتي سوريا. ومفتي سوريا أصلا عنده أخطاء عقدية كثيرة من قبل، يعني ليس فقط هو جديد في ذلك، رجل أساسا عنده أخطاء في عقيدته، أخطاء فيما يتعلق بمنهجه من قديم يعني، والملاحظات عليه كثيرة جدا، نسأل الله أن يرده إلى الحق. وما لا أدري ما هي الظروف التي دعت مفتي درعا إن صح هذا الخبر يعني إلى أن يعود عما كان عليه. وربما أن الرجل أحيانا يكره على الشيء دون أن يستطيع أن يتحمله. طيب، أيضا من العناوين التي سببت